السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلاد الرافدين، بأغلى النفوس وأحلى المنى، فداء ثراك ونفسي أنا، بعمر الشباب وكنه الحياة، وصب الحبيب وما يفتدى. غدوت سنينا غريب الديار، يحن فؤادي إليك بقى، أشم ثراك بجنب الفرات، أعالي الشمال وعند الربا، أروم النسيم نسيم الصباح، وفجرا يشق ليال دجى. إلى دجلة تستبيح الضفاف، فتحمي الصخور صغار الحصى، إلى الطيبين من الأقربين، إليهم سلامي وأطرى الثنى. شغوف إلى ذكريات الصبا، لهوف إلى من سقاني الهوى، هواك بروحي جميل الرحيم، جمال الضياء من الكهرباء. فيا موطنا في ثراه الإباء، إباء الغري ودم كربلاء، أحب بلادي ولن أستعيض عن الرافدين بلاد الملا. رمتك الدهور بشتى الصروف، فكنت الصبور على من جنى، صبور على صولة الطامعين من السابقين وممن تلا. كظيم على غدرة من بنيك، من الناكرين سخاء العطا، من السارقين رغيف الجياع، من المدخمين غلاظ الكلى. فكم بائع قد أحل العقوق، وكم مشتر قد أجاز الشراء، وكم طامع قد تخطى الرقاب، يود الوصول إلى المبتغى. يعيش على لقمة لليتيم، لأجلي علاك أباه افتدى. أليم أرى في بلادي نفوس، تربت على لقمة تزدرى. فكم موطن قد علته الصعاب، به الساقطون عيون الملا. فلا تبتئس من شرار النفوس، فشوط الرياء قصير المدى. ولا تكترث من فساد يسود، فليل يمر وصبح يرى. سيخلو الثراك ومن يفتديه، برغم أنوف ضعاف الذمى، ستبقى بلادي برغم الصعاب. ختام القصيد ملاذ النجا، تنال الشعوب هبات البلاد إذا ما استقامت نفوس الورى. هذه القصيدة أحد الأخوان كتب الشطر الأول وطلب من عندي أن أكملها، فكتبت هذه الأبيات. قدري قدري أحبك طائع بخشوعي، وأنا العصي عند سيل الدموع، وأنا الوديع إن سقيت مودة، وأنا المنيع لو أريد خضوعي. إن تجهلي طبعي فطبعي مرهف، ذو سمات ترتقي بالقنوع، غير إني طول عمري لم أزل أشبع الحب وفاء رغم جوعي. اهجريني ترجعي لي، إنما هو قول واثق من رجوعي. كيف ينمو برعم فوق غصن قد تخلى عن أصول أو فروعي؟ لو بحثت عن فؤادي أين يخفو، لوجدت عند قلبك في ضلوعي. أو سألت عن سنيني من طواها، لعلمت هو ظلك في ربوعي. إن شكوت من كلامي أو أدائي، لاستعنت بعودة التطبيع. إنما نحن كلانا يرتوي من وصال طاهر الينبوع، لا يتم النصف إلا نصفه، ولا يطول جفاف في الربيع. والسلام عليكم.